المغرب غادي يستضيف كاس العالم 2030 مع اسبانيا والبرتغال. الحراقه. Hi guys، كنتمنى تكونوا كلكم بخير. مرحبا بكم في فيديو جديد، حلقة جديده. مرحبا بكم في حلقة جديدة من تضحك نحكموا عليك. قبل ما نبدا الفيديو بغيت نشكركم بزاف على التفاعل ديالكم وعلى les commentaires الزوينة اللي كتخليو ليا. اكتشفت باللي اغلبية الناس اللي كيتفرجوا فيا ما مشاركينش، ما تخسر والو الا درتي abonner و j'aime و commentaire معاك. هادو هما les deux commentaires اللي غنطلع معايا في هذه الحلقه. وحتى انت الا بغيتيني نطلع ال commentaire ديالك، هبط دير j'aime وكتب commentaire زوين بحالك. بلا ما نطول عليكم l'intro ويلا نبداو الحلقه. سيدتي سادتي، اول فيديو معنا كالتالي. قال لك هذه غير ساندريلا بقات لها 2 دقائق على 12 الليل. ويلي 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 دري، عرفتي يوقع لك بحال هاد ال plan. انا يوقع لي هاد ال plan نسمح في كلشي ونتبعهم. خلصوا عليا عشايا اللي قبيتو عليا، خلصوا عليا عشايا. قال لك فاش كيشدك الرادار، ناري اخيب moment هي فاش كتكون غادي وكيشدك الرادار وكتسمع داك تيك، داك الضو كيضرب لك. ناري انا احساس خايب بزاف. تسنى الخطيه، اخيب حاجة والله، اخيب حاجة هي هو يشدك الرادار. مسكين. كريستيانو. ويلي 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 الزغبي مسكين. ناري كتوقع، écoute، كتوقع عادي. سلم النجاح يتكون من أربع خطوات. وخلي سلم النجاح ينفعك دابا. واش من نيتك مخلي جوج يشدوا لك السلوم وغالبا الارض ديال البلاطو غتكون كتزلق. ريه الله أكبر، الله أكبر. عرفتي طيحه واحدة تستفو فوف. je pense انا درت reaction على هذا الفيديو. والله لا ملي كتمشي عند الطلبة وانت مولف الشيخات. دابا انت وليتي محسوب على الصوفيين. عرفتوا داك الصوفيين اللي كيبقاو يديروا اذكار الله، هما ماشي مسلمين، ما كتعتبرش اسلام، كيبقاو يديروا الذكر وكيشطحوا. الناس حتى يقول لك 11 والله ينجيك من 11. صهد بني ملال، عجاج الفقيه بن صالح، هماج خريبكه، كذوب كازا، سحور مراكش، عياقة الرباط، تبوعير جباله، وشراب مكناس، وضحك الشلوح، وبنات زاوية الشيخ، وتحلوين فاس. فاس يا فاس. راك جمعتي المغرب كله اخويا، اش خليتي فيه؟ I trust my wife. I trust my wife. Don't, no. شو ال grimace. بلاتي بلاتي بلاتي، نعاودو اللقطة، نعاودو اللقطة. قال له I trust my wife. عمركم حنا ما فيناش الثقة، حنا ما فيناش الثقة. I trust my wife. I trust my wife. شوف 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 وجه ديال مرتو، شوف وجه ديال مرتو. ناري راه ما يمكنش. قال لك الاستاذ الامتحان غادي يكون ساهل، الامتحان استخرج كلمة من الاغنية. حتى قريب من الأحلام ما تبغيش والأحلام طماعة وغرام. سمعت طماعة وما تبغيش ولد الحلال، ما عرفتش واش سمعتوا نفس الحاجة ولا لا. كتبوا لي تحت في les commentaires اشنو سمعتوا من الاغنية ديال الشاب العربي. الله الدريسي تاخذ 100 سنة. بسم الله عليك. تعلم شو لعيب بس تعلم شوف يكونك فوق. بربي تقاوت شو الدراري. صافي صافي واخويا اسامة تحكم معك وتحمل. ضربة المغمسة في الزيت. قال لي صافي غير نسى، وضاربينو بالشمال وبيضه من الفوق، وقال لك صافي غير نسى. قال لك عندما تجتمع سوء التربية مع سوء التغذية. حوجي حوجي ودي تاعي وعلى ذراعي على دار امك نبغيك. عرفتي شي ايام فيما كندخل تيك توك كنلقى هاد الاغنية، دري وليت كنكره نسمعها. Ehi, saltami perro, saltami perro, saltami perro, puto, saltami perro, saltá, saltá. Toma por. Corre, corre. مسكين بقى فيا. عرفتي الكنغر كون صرفقوه، عرفتي التصرفيقه ديال الكنغر. خرج يا الجن، خرج يا الجن، خرج. شبيك لبيك، طلب شنو ما بغيتي يجي بين يديك. اخويا انا بغيت نكون مصاص الدماء. جاتك. لا لا لا، ماشي هكاك، ماشي هكاك. لا لا، المهم يرجعني كي كنت، المهم يرجعني كي كنت. صراحة ال connexion كانت عندي ثقيلة، كنقول لها شنو هاد ال paquet ديال اولويز زعما شنو دابا صافي صافي صافي، فهمت فهمت. الرحمن الرحيم، الحمد الحمد الحمد. وهي أنا وهي جيل تيك توك وما ادراك بالجيل تيك توك، حافظين الاغاني. هادشي زعما هاد الجيل اللي طالع الله يستر وصافي، والله غير الله يستر مع الله يحفظ. المغرب غادي يستضيف كأس العالم 2030 مع اسبانيا والبرتغال. الحراقه. 2030 تكون واحد، الا بقينا في الحياة bien sûr، غيكون عام مليء بالمفاجآت. Skip, skip. But when does this game get fucking good? وي كيكون بنين، كيكون بنين. ما عرفتش شحال دابا ولا داير في المغرب، انا كنت خليته بدرهم وكان كيكون بنين. عرفتي مازال عاقلة، راه دابا راه طوروا منه. قبل شحال هادي راه كانوا واحد les versions اخرين وكانوا كيديروا بارصا والريال، عرفتي كان كيدير بدرهم ونوري شحال كيكون بنين. الجمعة في العشية كتخرج من المدرسة وعندك السبت والحد خاويين، كتمشي تجري عند مول الحانوت ولا عند مول الزريعه وتقول ليه عطيني بارصا ولا الريال، وكيعطيك وكتحل بحال هكا وكتبقى تاكلو قدام التلفازه. ناري على ذكريات فكرتهم عباد الله. هذا هو كان الروتين ديال اي جمعه عندي انا. يا القضية ضروري الجمعة في العشية كنخرج من المدرسة خاصني ناكل شي حاجة قدام التلفازه. اوه على الذكريات، الدنيا كانت شحال زوينة داك الوقيته. هذا ما كان في هذا الفيديو، ما تنساوش ديروا abonner، j'aime و commentaire، وتهلاو في ريوسكم، وتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. bye bye.